يا يما وإذا كان ليل ظلام وكحل، في منامي طلي عليا. يا يما طلي عليا. سيري ما نحمل الدل، jamais نتبدل، والسيرة هذه هي. وهذيك اللي رمتني وكواتني وزلت تنساك 10 في ثانية. راهو دار زمان ولا. اصحابي. صعبة يا حشوش. انت يا وش ما عندكش؟ ما عنديش يا اخي، ما عنديش تليفون، راكم تضحكوا عليا، وش بيكم؟ العب فري فاير، اللعب اللعب. اه لا صح 14. يا روح شاع. قرطاجي بالك. ونعم. خاطر انت ما عندكش تليفون. يا تفرج، معليش عبي يتفرج. بس راكم تضحكوا عليا يا اخي، انا ما عنديش باب شكون يشري لي تليفون. نقصروا معاك، وش بيه؟ نقصروا برك، وش بيه؟ بس معايا هكا. بيك ما صعب زعما توسوس ليه فاهم؟ آه. من 1900 طفي الطم، انا كنت نشري تليفون سنين بزاف، وش بيه؟ انا نبارطاجي لك هنا. نقولوا نلعبوا فري فاير. ايه صح. مليحة. مش باباكم تنمر عليا، معليش صحيتو. راح راح، ما اطلق راسك، راح. يا طيب طب. بدي روح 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 فايح روح. اطلق راسك، راح. حلوة حلوة، ايش بيه؟ لا، كان واحد ثلاثة اصحابي كانوا يتنمروا عليا دوك. صح، علاش راهم يتنمروا عليك؟ اش كاين؟ ما عنديش تليفون، زعما شافوا بابا ما عندوش، بابا ما عندوش. كي ما عندكش باباك وما عندهم حق، روح تدخل تخدم معايا. ساعدتك، انا راح نهضر معاهم، ما انت بينهم تشكون روح، من بعد انا نعيط لك. صح، هادي عفسه وصى عليها الرسول ومازالهم يديروا فيك شغل normal، يضحكوا عليه. ما عندكش بابا، ربي يجيب الخير. السلام عليكم، باخذ معاكم. لا لا، احنا عيانين، روح روح. يا ولد روح يا ولد. راح مشي راح. حوسوا حوسوا. انت اللي جبته. صاحبك. انت اللي تقول له هرب. السلام عليكم. كثروا نهابل. يا اطلقوا راسك. جيت دير، اطلق راسك. اهدر وروح. باش نهضر لكم على الطفل اللي حقرته من قبيل. خلينا من واش commissariat؟ هذاك ما عندوش بابا، هذاك ما عندوش بابا. خلي عماكش ما انت ما عندكش بابا. شلون قليتو؟ روح اسكت. ابراهيم. اسكت. انا نقصر. افهمكم، اسكت. هذاك الطفل ما عندوش بابا، تقبل انت يكون ما عندكش بابا. اسكت دير لقيا وحش. خلينا من انا اسكت. اسكت. تقبل يكون ما عندكش بابا. عندي بابا. اه. عندي بابا الحمد لله ما بابا. معليش، توصي الجاي. دوك راني رحت هضرت معاهم، عادوا باين بلي راسهم مغلوق، لازم نديرو لهم عفسه باش يتربوا. بدك تخدم، معليش ربي يوفقك. نخدم ونوري لهم تليفون باش نجيب. ايوه تعجبني، بعدين نعيط لك نتفاهموا. دوكا لازم نفريها له، ها هذوك لازم نديرو له عفسه باش يتربى. الو شوي. الو الزاتشا، انا نسحقك، حقروا لي واحد صاحبي شي حقرا، كي شافوه ما عندوش بابا حقرا، ما عندوش لي حمامي. اسحق لنا نحن، راني واجب وقت لك حابة نجي. ولا خلاص، نتلاقاو وين حانو تاع الرواد، الواد راني دخلت يخدم تماك وما مشي ناضي قال هاي صح، ما نطولش عليه صح. اه خلاص، على نص ساعة نجي. والله غير عييت اليوم، عجل 200، والله غير عييت بزاف. اوكي، انا مصعب. اسمع، تعرف تضارب شويه؟ خاطش هما ما حبوش يفهموا بالهضره، نروحوا ليهم بال تروى. وش هو؟ بس اسمع، انا جبت صاحبي الساتشو ويفري انا. شنو تلحلح يا مصعب؟ خلاص ان شاء الله ما يزيدوش يجونا مهابل برك على بال. واش؟ جزاتشا. جزاتشا. رصيدكم غير كافي، الرجاء شحن حسابكم أو استخدام خدمة ترانكيلو. اي تكوبي اسباني عاود اصبر. باش يفدلو يماه. رصيدكم غير كافي، الرجاء شحن حسابكم أو استخدام خدمة. كنا واش ما بديتلكش يماك؟ ها؟ باش بلي فيلم. واش كنت هضرت من قبيل؟ والو ما كنت نحلف بربي يعني نقول لك كنقطع فيك شنو يقول لنا؟ كان يقول لنا بلي مهابل والله. انا خطيري. ambiance. دوكا واش كان شفتوا باللي حقرت طفل مسكين؟ خلاص ولا غلطنا. بلي ما عندوش بابا، شفت ما عندوش بابا. هادي راسو نص عليها. بصح فيها قال لك ما ضربنيش، اش ضرب فيا بصح حكى فيا هذا كان يتيم. والله عندك الحق يا مصعب. عندك الحق يا. هذا خلاص مسكين هو يخدم دوكا ويتعب. ربي يعاونو ولا ربي يعاونو. ماشي والله ما مليحة الحقره خاوتي. عم جرب الزاتشا انت شيكو. وانا ما تنقول كامل نسمع. عنده الحق. اي صح مسكين هذا. لا عنده الحق صح. الزاتشا تشيكو. تبارك ما تصحش كيف هذه المرة الاخرى ما نزيدوش نعاودوها. خلاص سامحوني. شنو روتين؟ اروح يا اخو اروح. عطاني شي حبه حلوة. اسمح لنا معليش اسمح لنا يا تلعب معنا في ان شاء الله. خلاص ان شاء الله. اروح يا اخو اروح. اسمح لنا ما حتولي تلعب معنا فري فاير. اسمح لنا لا. اليتيم إذا بكى اهتز عرش الرحمن ونادى الله تبارك وتعالى يا جبريل من الذي أبكى هذا الذي غيرت أباه تحت التراب؟ من الذي أبكى اليتيم؟ من الذي أبكى اليتيم يا جبريل؟